السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم بناتي في قناتكم خبر وانتشر. إن شاء الله فيديو اليوم يلقاكم بخير وعلى خير. جمعة مباركة عليكم كامل، ونشكركم على التفاعل اللي درتوه في الفيديوهات، ومرحبا باللي دخل معنا جديد. إن شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم، مواضيعنا تكون هادفة، عندها معنى، عندها تأثير إيجابي، هذا الشيء اللي نطمحوا فيه. طبعا اللي مش مشتركين خاوتي العزاز، هذاك الاشتراك عنده قيمة بزاف ليا. ادعموني باش نستمر، نحط لكم غير الحاجة اللي عندها قيمة صح، ونحاربوا من خلال منصتنا المتواضعة آفات المجتمع اللي رانا نعيشوها. اليوم عندنا موضوع مهم جدا. شوفوا يا أمهات، يا بناتي العزاز، يا خواتاتي، الموضوع هذا نتمنى إن شاء الله تاخذوه بعين الاعتبار. راح تكون معنا مداخلات لشخصين مواطنين جزائريان، يعني عطاو كلمتهم ويعطيهم الصحة في هذا الكلام اللي قالوه، نسمعوه مع بعضنا بعض. نعطي فقط أنا كلمتي ونخليكم تسمعوهم. بالنسبة للنساء هذا اللي تدي ولادها للمدرسة، على عيني على راسي، توصلي وليدك ولا توصلي خوك ولا توصلي، يعني المهم امرأة كانت، سواء كانت عزباء، مطلقة، أرملة، متزوجة إلى آخره، ديروا حرمة لعماركم. فهمتوا؟ اللي ما يديرش حرمة لنفسه ما ينتظرش الاحترام من الناس. كي تروحوا توصلوا ولادكم ما تعملوش النش كما يقولوا، وصلوا ولادكم. روحوا مثلا ولادكم يقراو على 8، اديتي ولدك على 7:45، وصلي وليدك، دخلي المدرسة وروحي تروحي. علاه تروحوا بكري وتقعدوا الحكايات والتوانيس والضحك والتبهليل، وهذا رايح هذا جاي؟ عيب. وراحت حرمة راجلك، وراحت الحرمة تاع باباك، حرمة خوك. إنسان يعني راكم كبار ما كمش صغار، باش يخرجوا مواطنين رجال ويهضروا فيكم هضره كيما هاك. أنا في بلاصتكم حشمت، يعني ما يليقش هذا الشيء، ما يليقش. وزيد أمام مؤسسة تربوية. أنا كون جيت من العساس هذاك يدخلوا ولاد مايا، روحوا انتشروا، ما كانش تجمع. وكم تعرفوا باللي قانون او يحارب هذه الامور، التجمعات امام مؤسسات يعني عموميه هكذا، راهو يعاقب عليها القانون. تحبوا توصلوا انتم لبعيد. نتمنى من الدولة تاعنا ونتمنى من المسؤولين هذاك الحارس نتاع المدرسة ما يخليش نساوين واقفين تم. هذا شيء عيب والله. دوك واحد راجل يفوت عليك وانت تسمعك تضحكي هكاك وتكهكي، اكيد راح يتخذ حتى هو حاجة واحدة اخرى، حاجة ما تعجبكش. اذا صوني حرمه راجلك، حرمه مالك، وحشمي على روحك. عيب. واحيانا على سبة ولدها وبنتها تتعارك نساء في بعضياتها بعض، ويجيو رجالتهم يفكوا. والله مهزله، يعني مهزله بأتم معنى الكلمة. عيب كبير نوصلوا لمستوى وين ولادنا يشوفوا مواقف كيما هذه قدام عيونهم، والرايحين بتربيتنا، وين راهي القيم نتاعنا. خافوا الله واتقوا الله في نفوسكم وفي ولادكم. اذا راح نسمعوا المداخلة تاع هذان الشخصان المواطنان. نتمنى ان شاء الله منكم تعلقوا لنا اسفل الفيديو هذا وعطوا رايكم انتم، راه التعليق مفتوح لكم. تهلاو لي في رواحكم البنات. راكم تشوفوا الصورة هذه، هذه الصورة هذه راهي صاريه في 58 ولاية وفي كل المدارس. هذا نساعدهم اولادهم يخرجوا على 11 ونص مثلا، هما يروحوا على 11، هما من 11 ل 11 ونص هذه حفلة تاع الشياطن. الشياطن من 11 11 ونص تلقاهم تما، شوف جايبين الويسكي والشيشه والندب والرقيص دايرين حاله. تما الشيء اللي صاري تما والنميمة راهي صاريه تما، والله العلي العظيم لو كان يدخلوا المخابرات تاع فرنسا ولا المخابرات تاع الامريكان، شوف قاد العالم complet خلوضوه. هذول راهم قاعدين تما ويبداو عسلامة سميرة. اسمحي لي سميرة والله ما جيت طليت عليك، سمعت بلي كنت مريضة، معليش معليش. حميدة طلقت راح ولا راحت، الاخرى زادت راهي حاوتها راجلها، الاخرى جات غضبانة، راهي دارت راهي عملت حتى ل 11 ونص، ومن بعد غير تصوني، ومن بعد عشية نكملوا الحكاية، عشية خرجوا على 3 ونص، تلاقاو على 3، على 3 نتلاقاو ونكملوا الحكاية. يصدموا عند الباب هذاك، يصدموا كاع كيما راهم عند الباب هذاك. ما فهمتش انايا، ما فهمتش، يصدموا كاع يبانوا شغل يديروا لاشي على الحليب، ما تفهمش علاش. ويقعدوا زعما يستناو في ولادهم باش يخرجوا ولادهم، داكشي زعما خايفين على ولادهم، زعما يخافوا على ولادهم. تقدر t'imagines هما برك في الصيف يا عجبه كانوا ولادهم يلعبوا حتى 12 تاع الليل، هو يلعب. المهم يصدموا هما، يصدموا على الباب هذاك هكذايا، حتى الدراري كي يجي خارج ما يقدرش يخرج، يخرج هكذا شغل بعدوني خلوني نجوز. راك شايف؟ يعني حتى المدرسة ما يقدروهاش، راك شايف؟ ما عندهم والو في مخهم، راك فاهم؟ normalement كان جيتو شوية intelligents هذه المدرسة تقدروها. انت وليدك انا مانيش فاهم، انا نديرو خارج من الحبس يا اخي. مدرسه عندك زعما توحشاتو مسكينه، توحشت وليدها وتخاف عليه مسكينه، زوج سوايع تاع قرايه ما صبرتش عليه، وكان صابت تروح تقرا معاه مسكينه، راك فاهم؟ حتى يولي قاعد برا زعما ما يقدرش يشوف وليدو معاهم، ما يقدرش، يصدموا كاع يغلقوا هكذا، حتى ولاد ما يقدرش المدرسة. normalement هما واش يديروا؟ تجبدوا الرب العالي، تجبدوا. ارواحي وليدك يخرج على 11 ونص، ارواحي على 11 و25 وقعدي تما. ما ماني جاي لكم انتم نسالي تجوا بالطوموبيلات، حاطين روحكم la classe. انا جاي لجدكم نكمل مع هذو وانا جاي لك انتيا زعما لعبتها لي la classe، غالقه طريق انا نصوني لك وتزعما لعبتها لي ما كنتش تسمعي فيا. كان جيتي شابه معليش، قال شابه وراك تتكبري على قسامنا معليش، ماشي شابه كاع وتزيدي تتكبري على جدي الحلوف. المهم انتم واش ديروا؟ روحي 11 ونص اقعدوا بعيد، اقعدوا بعيد هنايا وستناو وليدك يخرج عيطي له انيس، سمير، حميد، قدور، امينه، حديب، هكذا حتى الطفل يحس روحه مرتاح، حتى المدرسة ولي عندها charme تاع مدرسه. يا دين ربي انتم راكم صادمين، واحد الطول ما تقبل شوف فيها ديرها ما قلم ما خرجوش. هذيك مخلينها هي تحس لهم طول التقبه. لا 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 مازال ما صوناتش، لا لا مازال ما خرجوش. شنو هي يا رب العالمين؟ شنو هذا؟ وشنو هذا؟ انا مانيش فاهم انا والله شنو يا رب العالمين، اعتبروني ولا ما فهمتش انا. ما انا بدلي عقليتك يا مدام، بدلي عقليتك سبحان الله العظيم. اديتي وليدك، اديتيه يقرا العشية، جيبيه روحي 11 ونص وجيبي وليدك وقعدوا برا واحترموا المدرسة وخلوها تجوز. يجي وليدك شديه وديه، وكي تديه هي تديه تتحاكموا تديه للدار، تدخل للدار تطلقوا برا. هي تسكن في وهران يلعب في تلمسان ويجي حتى 5 تاع العشية. هذوك فاهمين روحك يا مدام. وليدك جبتيه OK، وكي تديه معاك في الطريق علمية، انت علاش راك تديه وتجيبيه فيه؟ pour rien باش تلقاو ديروا ال politique برك، هذا ما كان. ما وليدك جابته معاك علمية، ما ترميش في الطريق، هاو كيفاش تقطع، هاو كيفاش دير، قادر الكبير قادر الصغير، دير كذا، اعمل كذا، ما تدورش منها، ما تعملش منها، ما ديرش كذا، هاكا تعلمي وليدك. ما انا بدي عقليتك يا متخلفة، وليدك راني فهمتكم، احترموا المدرسة، قعدوا بعيد وما تغلقوش الطريق. وانت انا جاي لك، انت اللي تغلقي الطريق وحاطه روحك حاجة كبيرة، يا راك تباني متخلفة وراك تباني ما كاش مربيه، ça va غلقه طريق انت على جال وليدك باش تجيبيه من المسيد. انا وليدي ويقرا ولا وليدك تغلق عليا الطريق انا وتغلقي على الناس الطريق. قاري بعيد انت تانيت، قاري بعيد وروحي تمشي وقفي عند الباب استناي وليدك، تكون عندكم ثقافة حضارية. اتقفوا الرب العالي، اتقفوا كلكم واعيين، اتوعاو حتى المدرسة اللي عندها charme، même الطفل ما يتخلعش، يتخلع الطفل والله غير ما نشوف انا خرج المدرسة الطفل خارج عندنا في وسط خارج. ما حشموا قدروا روحتكم. وليدك انا فهمتك، تروحي تجيبيه يخرج على 11 ونص، روحي على 11 و25، الحقي وقفي وقعدوا بعيد، خلوا الدراري يخرجوا، ارواح وليدي، ارواح قدور بوعلام ولا je sais pas شدي وليدك وروحي. وانت يا ما تغلقيش طريق يا مدام، يرحم دين باباك الحلوفه سيدي، ما تغلقناش طريق، قاري بعيد روحي لفدي وليدك ودي ولادكم الله وسلم. عم قال لكم بصحيح العبارة، يعطيك الصحة فيه. نزيد العصير هذا يسموه، هذا ما يليق لكم باش تفهموا باللي المدرسة هذيك عندها حرمه، وانت تصوني حرمه راجلك في الزنقة، تخليش الناس يمسوه بالكلام، بالتصرفاتك الغلطة والسيئة واللي ما عندهاش حتى حساب. السلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، تحياتنا للجميع. اليوم يعني دخول مدرسي، يعني دخول مدرسي، يعني نتمنى ان شاء الله التوفيق، يعني النجاح لهذه يعني قال راح المسيرة تاع الدخول المدرسي يعني للاولاد، يعني نتمنى لهم ان شاء الله التوفيق يعني في العمل تاعهم. يعني احنا حاجة برك حبينا نلاحظوها برك على الاولياء برك التلاميذ، والله العظيم حيرتوني اقسم بالله. معليش درك انتم ديتوا الولاد يقراو وصلتوهم من المدارس وكذا، من اللي ما فهمتش انا الظاهرة اللي تخرج سيدي ويكون قدام الباب تاع المدارس سواء الابتدائي ولا الثانوي ولا المتوسط، قاعدين وواقفين قدام الولاد لينا ب la cour مع الاساتذة وانتم bye bye، يعني شو هذا والصرا هذا؟ يا 3 شهور هو 3 شهور هو معاك، الصيفه كاملة هو معاك، 3 شهور خي هو معاك داخل خارج، كره لك حياتك. وانت وقت تدخلوا تقراو، وقت تدخلوا تقراو، ودرك درتو قدام الباب بكل بالنساء بالرجال، اي حبيبي كاكو، وما من يوم انتم واش بيكم هذا؟ واش بيكم؟ الاولياء وصل لكم واش بيكم؟ وصلت التلميذ للمدرسة دخلته ورحت تروح خلاص، خلي قال البقية الاساتذة عليه باقيين، وشغل شغل الحب والحنان طايح عليكم وكذا منا. كما قال صاحبي عنتر خدناها كلمة، قال لك 3 شهور هو معاه داخل خارج والله ما يفتش عليه، ونهار يديهم يقراو ويصبحوا يولي يحسوا فيهم وما يخطفوهم زعما، تسمى 3 شهور هو برا ما خطفوش، وتسمى نهار يدخل يقرا يخطفوه. يا والله يقول لكم الاولياء والله نحي والله زدتوا فيها شغل، والله زدتوا فيها، كاين امور والله زدتوا فيها. وما نزيد نقول لكم خليهم الامور تمشي عادية، خليونا من هذوك les commentaires هذوك اللي ما عندهم حتى معنى اللي يديروا فيهم على الابواب تاع المدارس. هذا باه نقول لكم، ونتمنى لهم ان شاء الله التوفيق والنجاح ان شاء الله في القراية تاعهم. تحياتنا الجميع والسلام عليكم.